Bonjour et bienvenue sur Apprendre le français avec أسي. أهلا بيكم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية مع أسي. النهاردة إن شاء الله الفيديو الثالث من كتاب برافو. إن شاء الله هنتعلم فيه الفوكابيولار الخاصة بالوحدة الأولى والدرس الأول. Maintenant on va ouvrir le livre à la page 21. دلوقتي نفتح الكتاب على صفحة 21. Maintenant, on va lire le lexique de la première leçon. هنقرأ اللكسيك بتاع première leçon الدرس الأولاني. لكسيك يعني معجم أو قاموس. vocabulaire يعني مفردات. vocabulaire يعني مفردات. On va commencer par les noms masculins. هنبدأ بالأسماء المذكرة. طيب أنا هقرأ الأسماء en français seulement، يعني هقرأ الأسماء باللغة الفرنسية فقط والترجمة قدامها بالعربي قدامك. طيب nom masculin أسماء مذكرة. nom يعني أسماء وماسكولين يعني مذكرة. وخلي بالك إن الإس البلوريال ne se prononce pas. إس الجمع لا تنطق. فعندنا الاس اللي في اخر كلمة نو والاس اللي في اخر كلمة ماسكولين لا تنطق. طيب نبدأ. un élève un garçon un jeune un ami un camarade un an un dessin قاعدة كده وانت يعني بتتعلم النطق. اما يكون عندك حرف الاو في كلمة زي كلمة ديسان وراها حرفين دو كونسون حرفين ساكنين، الاو تنطق كأنها او اكسنت ايجو تدي صوت الاي، فبقول ديسان عشان ورا الاو دو كونسون. تمام. انا عايزك تفهم مش تحفظ وبس، تحفظ وانت فاهم ليه انت حفظت الكلمة دي كده. داكور. طيب un dessin un chiffre un nombre un jeu un cahier un âge الأكسون اللي على الأ اسمها أكسون سيركونفلكس. يعني انت وانت بتسمع لنفسك كده تقول آج أكسون سيركونفلكس جي او، بتنطق الأكسون مع نطقك للحروف الكلمة كأنها حرف من الحروف بالظبط، فبتقول آج أكسون سيركونفلكس جي او. تمام. طيب بعد كده un nom يعني اسم. تمام. un prénom يعني الاسم الأول للشخص. على سبيل المثال أنا اسمي حسين زكريا، يبقى البرينون بتاعي حسين ده اسمي الأول والنو زكريا. تمام. والنو ممكن يكون اسمه اللقب برضو. تمام. طيب un lycéen يعني طالب ثانوي. طب عايز اقول لك ان اللي قبل كل الاسماء دي article indéfini يعني اداة نكرة pour masculin singulier للاسماء المفرد المذكر. تمام. طب نيجي للنو féminin، هتلاقي قبل كل كلمة une c'est article indéfini défini pour féminin singulier. طيب non féminin يعني أسماء مؤنثة. نبدأ كده une fille خد عندك القاعدة دي إن الإي 2 ال اللي هي 2 ال
أو double L الإي دو زل E se prononce I se prononce I فبقول fille une fille زي famille oreille تمام. يبقى une fille une camarade هنا هتبقى زميلة مش زي فوق زميل، لا هنا المؤنثة زميلة. une couleur une partie une adresse une rue une ville une rencontre une lycéenne فوق كانت lycéen تحت lycéenne تمام. بقت مؤنثة في الفيمينا زودت ان شايفين الاتنين اهو قدامكم ان lycéen في الماسكولين وان lycéenne في الفيمينا. اخر حاجة لا ميوزيك الموسيقى تمام. طب نيجي هنا على الفيرب الافعال. الفيرب يعني الافعال. طب عندي سو بريزونتي يقدم نفسه سو بريزونتي habiter aimer s'appeler trouver prendre congé donner quitter arriver remercier ركز معايا هنا في remercier أي verbe آخره IER se prononce الفعل اللي آخره IER بينطق ي في الآخر ي تمام، سواء verbe أو مو زي premier الأول تمام، زي كلمة février شهر فبراير février. فغومرسيي نطقتها غومرسيي عشان آخرها IER تمام. عايزك قلنا تفهم قبل ما تحفظ. طيب répondre indiquer وطبعا دي فيها في أولها فويل نزال IN في كلمة indiquer تمام. الIN se prononce sort du nez بتخرج من الأنف لأنه حرف أنفي فويل نزال فبقول indiquer تمام. نيجي آخر حاجة عندنا adverbe adjectif adverbe préposition et expression تمام، يعني صفات وأحوال وحروف جر وتعبيرات. طيب عندنا enchanté يعني تشرفنا وبتضيف الأو في حالة الفيمينا تمام. oui en chiffres en lettres puis très bien à l'aide de chaque sur le chat s'informer sur وهنا s'informer أولها IN فويل نزال برضو زي فوق الفويل نزال اللي هو بتاع indiquer IN تمام. طيب ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، أتمنى تكونوا استفدتوا وإن شاء الله تحفظوا الكلمات وانتوا فاهمينها ومش عارفين وبتحفظوا كده، يعني مش بتحفظوا وانتوا فاهمين ليه بتحفظوا، مش مجرد حفظ وخلاص. كان معاكم ميسيو حسين زكريا، شكرا وانتظروني إن شاء الله فيديوهات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.